السلام عليكم. استاذ، سمعت عندكم تعيينات وانا اريد اتعين. ادري، يعني شعينك هنا؟ تحكي لنا قصص قبل لا ننام، يعني بهذا عمرك وبعدك ما متعين؟ اي والله ما متعين، انا خريج جامعه. خريج مقبرة يا خريج جامعه، يعني معقولة الحكومة ما عينتك بشبابك؟ الله اكبر، الله اكبر. اذا قضيت العمر كله اصور مستمسكات وافتر على الدوائر الحكومية. الله اكبر، ليش هيك ليش؟ كانت تسالني الي ليش؟ اسال حكومتك تعينوني لو لا؟ طبعا نعينك حجي، طبعا لازم تتعين. يا الله. انت لازم تتعين. بارك الله. بس اقول لك يعني هسه انا اذا عينك هسه شو وقت تطلع تقاعد بيوم القيامة؟ ايش قد عمرك؟ 75 سنة. الله، الولد شلون هو؟ حمورابي قلقامش؟ شنو؟ والله انا ما مصدق، ما مصدق اللي جاي اشوفه واسمعه، يعني معقولة هسه انت اللي بعمرك لازم نايم بالبيت ويجي له راتبه التقاعدي، مو كاف فايله ويفتر على تعيينات. عاد وش دعوه هسه المتقاعدين مرتاحين؟ عشان يشلع قلبهم لما يقبضون رواتبهم، تعينوني لو لا؟ نعينك حجي، هاي قبل هاي، هسه اليوم احرق لك الدنيا، هسه خابر لك على هذا اللي عنده التعيينات. اي هسه خابر لك، ما لك علاقة، اليوم انت متعين. شوف يا فشلة الفشلة، ها شوف ما بي رصيد. والله فشلني، شلون هسه هاي بالله عليك؟ ما هذا كرت ابو العشرة. لا حجي لا. ها؟ لا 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 لا، لا. هاي ما اقبلها، هاي ما اقبلها ابد، والله ما اخذه بيدي، هاك انت عبيه. انا ما اشوف اعبي. ها ما شو زين جيبه هذا بالبيت يعبونه. اي اعطيني تليفون اخابر. ايه طيب. تليفون. اي اليوم تتعين انت. انت اليوم تتعين. بارك الله. صدق كذي؟ ممنون. ما متعين الهسه. اي والله. شلون يصير هاي؟ هنا تجي تقعد يمي، تحط كرسي وتقعد هنا بصفي. اي. نعم. لو لا تداوم احسن. لا تداوم، اي روح للبيت وراتبك يجيك. يا نعمة الله، يا نعمة الله. الو السلام عليكم استاذ، شلونك؟ شلون صحتك؟ شو اخبارك؟ ان شاء الله بخير، الله يسلمك. انت وين؟ ها بيروت. بعدك هناك؟ اي استاذ ما دام انت بيروت اكو ساعة يعني عجبتني بصراحة، بلكي تجيب لي اياها يعني هناك وياك. اي والله استاذ. اسمها؟ استاذ هاي الساعة شو اسمها حجينا؟ هسه عمي علي ما انت توصي. لا تفهمني غلط. لا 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 لا، تستاهلها تستاهلها. الله يحفظك، شنو هالاحراج هذا؟ صدق كذب. لا انت مثل ابني. دبرت الساعة استاذ، دبرت. اقول لك استاذ احنا شنو عندنا واحد من قرايبنا يعني رايدين تعيين اذا ما صار زحمة عليك. من ترجع؟ ماشي ماشي، الله وياك. حج هاي ان شاء الله سنة وتمر لنا. السنة هو شو صبرني؟ حجي 75 سنة انت صابر ظلت على هاي السنة، لا تخليني اغير نظرتي عليك واقول طماع. لا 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 لا، سنة سنة، يلا سنة بعد سنة نجيكم. حياكم حياكم. التليفون من دون. اي بعد سنة بنتجي هسه. يلا يا ظلت على السطور. حبيبي حبيبي، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، يعني معقولة رجل طاعن بالسن يدور على تعيين؟ ليش هيك؟ ليش؟ ايش صار بينا؟ 1 2 3 وموبايل.